نكمل مع بعض فيديو فيديو بتاعنا وبتاع المفرش، بنطلع مع بعض 5 سلاسل، 2 3 4 5. بنلف الشغل وبنبدأ نعمل العمود فوق العمود بتاعنا. نيجي قدامنا هنا الفراغ اللي قبل ال4، بنعمل 2 عمود في الفراغ و1 عمود في اول عمود يقابلنا، يبقى كده 4 2 3 4 5. بنيجي هنا في غرزة العنكبوت وفي غرزة حشو، بنعمل واحدة قبليها وبندخل فيها وبنشتغل غرزة حشو، كمان واحدة بعديها، ونطلع 5 سلاسل، ونيجي هنا عند اخر عمود في ال4 بنعمل عمود في الفراغ بتاع 5 سلاسل، بنعمل 1 2 عمود 3 عمود بلفة، يبقى 4. بنعمل 2 سلسلة وبندخل في ال5 سلاسل من الناحية التانية وبنعمل فيهم 3 عمود بلفة، وأول عمود يقابلنا بنشتغل فيه عمود، يبقى كده 4 عمود بلفة. بنطلع 5 سلاسل، في غرزة زيادة معلش هي جت معايا، بس انتوا بقى تبقوا تنقصوا السلسلة ديت. بنعمل 3 غرزة حشو و5 سلاسل، وبنبدأ في اخر عمود بنشتغل عمود، وفي الفراغ بنشتغل 2 عمود، وفي اخر عمود في العمود اللي هيقابلنا نعمل عمود، يبقى 4 عواميد بالشكل ده، 2 سلسلة. وفي السلسلة التالتة بنعمل عمود بلفة في اخر الشغل بتاعنا، ونطلع 1 2 3 اهي الشغل بتاعنا بالشكل ده. تمام، الرسمة بتاعتنا بدأت تتكون الاتنين غرزة عنكبوت اللي على الجنب دول بدأوا يتكونوا معايا زي الاولانيين بالظبط، هنبدأ نشتغلهم. تمام، عملنا 3 سلاسل ولفينا الشغل ودخلنا في اول وحدة فراغ، عملنا 2 عمود بلفة، واول عمود من 4 دخلنا فيه واشتغلناه، بقى كده 4 عمود بلفة، 2 3 4 5. ودخلنا في غرز الحشو، عملنا واحدة قبليها واشتغلنا 3 غرز حشو، وعملنا بعديهم غرزة كمان في الفراغ دوت، بقى كده 5. طلعنا 5 سلاسل، 2 3 4 5. جينا في العمود الاخراني من 4 اللي قبلناهم عملنا عمود بالشكل ده، 2 عمود في الفراغ و1 عمود كمان في ال4 اللي قابلناهم بالشكل ده، يبقوا 4 2 3 4 5. ودخلنا في غرزة الحشو هنا وعملنا واحدة قبليها والتلاتة اشتغلناهم، 2 3 بقوا كده 4، واشتغلنا كمان بعديها غرزة بقوا 5. طلعنا 5 سلاسل واشتغلنا اخر عمود في ال4 اللي قابلناهم، 2 عمود في الفراغ وعمود كمان في الغرزة التالتة، ونعد من العمود من تحت ونطلع هنلاقي 3 غرز نعمل الغرزة التالتة. ادي الشكل بتاع الوحدة بتاعتنا بعد ما خلصنا الدور بتاعنا خطوة بخطوة مع بعض، بنعرف نشتغل ازاي وخطوات تبقى مظبوطة. نركز كويس قوي في الخطوات عشان ما نفكش الشغل بتاعنا. نبدأ مع بعض الدور الجديد، 2 3 4 5، ونلف الشغل واخر عمود في ال4 بنشتغل فيه عمود. تمام، بنيجي هنلاقي غرزة العنكبوت بنشتغل في ال5 سلاسل، بنعمل 3 عمود بلفة جنب العمود الاولاني اللي اشتغلناه بقى 4، وبعدين بنعمل 5 سلاسل، 2 3 4 5. بنيجي الخمس غرز حشو دي بنبدأ نسيب واحدة ونعمل في التانية وفي اللي وراها،
بحيث عملنا 3 غرز حشو وكمان 5 سلسلة. وبدأنا نعمل كمان في الفراغ هنا، عملنا 3 عمود بلفة، 1 2 3. واول عمود قبلنا اشتغلناه، احنا بننقص في غرزة العنكبوت بعد ما نعمل 5 غرز حشو، بننقص بعد كده. دي معلومة يعني عشان ما خدناش بالنا. 2. وبنشتغل في العمود الاخراني بال4 اللي قبلناهم. بعدين في فراغ ال5 بتاعت غرزة العنكبوت بنشتغل 3 عمود بلفة و5 سلاسل، 5 غرز العنكبوت الحشو اللي احنا عملناهم. بنشيل اول غرزة ما بنشتغلهاش، بنشتغل التانية واللي وراها، بحيث نشتغل 3 غرز حشو. بنطلع 5 سلاسل ونيجي هنا في الفراغ قبل ال4 ونشتغل زي ما عملنا. بنبدأ نشتغل 3 غرز عمود بلفة في الفراغ. وأول عمود نقابله في ال4 بنشتغله 2 سلسلة، وبنشتغل آخر عمود في العواميد ال4 اللي من تحت، نشتغل فيه عمود بلفة. وادي الشكل النهائي بتاع الدور دوت. شايفين الغرزة بقت جميلة ازاي وواضحة، والخطوات بتاعتنا مظبوطة، مفيش اي لخبطة، مفيش اي غلطة في الدور. فده مهم جدا، لان اي غلطة بتلخبط كل الادوار وبتغير الرسم. طلعنا 5 سلاسل واشتغلنا في اول عمود من 4، وبعدين طلعنا 2 سلسلة، واخر عمود في ال4 دول بنشتغلهم عمود بلفة. دخلنا في 5 سلاسل بتاعة الغرزة العنكبوت، وعملنا 3 عمود بلفة، ونشتغل 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. غرزة العنكبوت اللي في النص غرزة الحشو بنشتغل واحدة بس من ال3، وبعدين 5 سلاسل. وبنيجي في الفراغ بتاع ال5 سلاسل اللي عملناهم اللي تحت نشتغل 3 عمود بلفة، وأول عمود نقابله في ال4 لتحت نشتغل عمود. نيجي نشتغل 2 سلسلة، وفي الفراغ في العمود الأولاني في ال4 الأخراني قصدي بنشتغل عمود، وفي الفراغ ال2 سلسلة بنشتغل 2 عمود، وأول ال4 دول بنشتغل عمود بالشكل ده، 2 سلسلة. وبنيجي على آخر عمود في ال4 بنشتغلهم، وبندخل على الفراغ بتاع ال5 سلاسل من تحت، بنعمل فيه 3 عمود بلفة، 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. بنيجي في غرز الحشو والغرزة اللي في النص بنشتغلها بس، و5 سلاسل تاني. وبنبدأ نشتغل في الفراغ برضو 3 عمود بلفة اللي هما ال5 سلاسل اللي من تحت. وأول عمود بيقابلنا بنشتغله عمود بلفة، يبقى 4 عمود بلفة، 2 سلسلة، وآخر عمود بنشتغله عمود بلفة، 2 سلسلة، وآخر 3 بعد نعد 1 2، وفي التالتة بنشتغل عمود. بنطلع 5 سلاسل وبنلف الشغل، وأول عمود بيقابلنا بنشتغل عليه عمود، وفي 2 سلسلة، آخر عمود بنشتغله عمود. في الفراغ هنا بنشتغل 3 عمود بلفة. يبقى كده احنا عملنا ال4 عمود بلفة و2 سلسلة، وبنشتغل في نفس المكان بس في 5 سلاسل 3 عمود بلفة تاني، وأول عمود بنقابله في ال4 بنشتغله، يبقوا كده 4 عمود بلفة. نشتغل العمود ونبدأ زي ما 1 2. هنا الشغل في بداية الشغل بتاعنا 2 سلسلة وبنعمل عمود. بنبدأ دلوقتي هننهي الشغل بتاعنا زي ما بديناه، 2 سلسلة 2 عمود،
2 سلسلة. بنبدأ في العواميد نعمل مربعات الفراغ اللي بدأنا بيها. لو خدنا بالنا بنبدأ دلوقتي بنعملها. جينا لغرزة العنكبوت عملنا الأربعة اللي في ال5 سلاسل، 3 في ال5 وواحد في آخر عمود، 2 سلسلة و3 هنا عملناهم في ال5، والعمود الأولاني بنشتغله يبقوا 4، 2 سلسلة ونشتغل آخر عمود، 2 سلسلة العمود اللي وراه، 2 سلسلة والعمود الأخراني بنعد غرزتين، وفي التالتة بندخل نعمل غرزة عمود بلفة. ده الشكل بتاعي. بص انا بدأت بمربعات ودلوقتي اهي من تحت، وبنفس الطريقة هنهي بالمربعات ديت، وهشتغل بعد كده الدور الاخير جاي معايا دلوقتي. في الدور اللي جاي هيبقى الدور الاخير في شغلي، زي ما بديت بيه هنهي بيه، وهطلع بالشكل ده غرز سلاسل 2 3 4 5. هلف الشغل وهبدأ اعمل العواميد بتاعتي. معظمها هيبقى عواميد، 2 سلسلة عمود بلفة، تكرار الخطوة دي، 2 سلسلة عمود بلفة، 2 سلسلة عمود بلفة. بس هنا هنعمل 2 عمود بلفة في المكان اللي في النص دوت، ودي الاختلاف في الدور بس كده. 2 سلسلة وهنبدأ نشتغل عمود برضو، 2 سلسلة عمود بلفة تاني، 2 سلسلة عمود بلفة، 2 سلسلة عمود بلفة، 2 سلسلة عمود بلفة، 2 سلسلة عمود بلفة برضو في أول 4، و2 سلسلة وعمود بلفة في آخر 4، وفي الفراغ ال2 سلسلة بنعمل 2 عمود، وأول بداية العواميد ال4 بنعمل عمود زي ما عملنا الناحية اليمين. يميني أنا الناحية الشمال برضو بنشتغل بالشكل ده، 2 سلسلة آخر 4 بنعمل عمود. نكمل الشغل بتاعنا ب2 سلسلة برضو وعمود فوق العمود، 2 سلسلة وبنعد 2 غرزة سلسلة، وفي التالتة بنعمل عمود بلفة. ودي آخر خطوة في شغل بتاعي اهو. زي ما بدأت ب4 ومربعات و4 عواميد، بننهي برضو مربعات و4 عواميد 2 في الدور، زي هنا زي هنا. شايفين جمال الشغل بتاعنا؟ الخط مستقيم طبعا عشان الخيط بيمط شوية فتلاقي فيه تعريج، لكن انتي لو شدت الخيط على الجناب بتحسي باستقامة الشغل بتاعك. كمان بيبدي معاكي النتيجة الصح لما بتعملي التشبيك بيبان معاكي. ولو حابة تكويه على الهادي شوية بنكويه اهي. بص لما شدنا شوية المطة باينة، وكمان الشغل الاستقامة بتاعتك باينة مظبوط، كل الرسم مظبوطة مفيش غلطة فيها. بعد كده بنبدأ خطوة التشبيك اهي اللي هي الاخرانية، بس بنبدأ قبل ما نبدأها بنبدأ خطوتين فيها، الخطوة بتاعت السلاسل اللي هي الأقواس، وبعد كده بنعمل الحشو فيها، والغرزة الحشو دي هي اللي هتبدأ بيها نعمل التشبيك بتاعنا. تمام ان شاء الله تابعوا معايا لغاية الاخر، وشكرا جدا للي قاعد اتفرج معايا على كل الاجزاء اللي عملناها. هنعمل مع بعض دلوقتي ازاي نعمل غرزة التشبيك، بس هنبدأ الاول بالتقسيم بتاع الغرز السلاسل دي الاولانية، وبعدين ننتقل للتشبيك. نبدأ مع بعض. هنعمل السلاسل بتاعتنا
اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة، وبنيجي نسيب فراغ وندخل في الفراغ اللي وراه ونعمل غرزة حشو. نطلع واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة، نبدأ نشتغل في الفراغ ونسيب الفراغ ونعمل الفراغ اللي وراه ونبدأ نعمل ستة تاني، ونسيب الأربعة دول اللي على جنب والفراغ اللي جنبيهم نعمل غرزة حشو ستة تاني، ونسيب مربع والمربع اللي وراه نعمل غرزة حشو. الخطوات ديت بنبدأ نعمل فيها في كل المربعات. الخطوة دي نعمل 6 سلاسل وغرزة حشو في مربع لأ 6 سلاسل، وبنعمل غرزة حشو في المربع الفاضي 6 سلاسل، ونسيب مربع ونحط مربع الفاضي بالشكل ده، وبعدين نكمل كل الخطوات بتاعتنا في كل الأضلاع بالشكل ده. نكمل مع بعض كل الأضلاع. نيجي في الركن هنا بس، نيجي عشان الخيط 3 4 5 6، نيجي هنا الخيط هنا عندنا نوربه الناحية التانية ونشتغل في الركن معانا غرزة حشو، ونبدأ نعمل برضو خطوة تاني 1 2 3 4 5 6، ندخل في الفراغ ونعمل غرزة حشو 6 سلاسل، ونبدأ نعمل نسيب فراغ اللي وراه نعمل غرزة حشو. طبعا وارد معانا و6 سلاسل وغرزة حشو. نكمل السلاسل بتاعتنا لغاية الآخر ونكمل الأضلاع بتاعتنا، وهنشوف النتيجة في الآخر عشان نكمل الخطوة الأخرانية. كده وصلنا لآخر السطر، هنبدأ بعد كده نعمل غرز الحشو. نيجي في أول غرزة بدأناها وبنعمل منزلقة، بنطلع سلسلة وندخل في نفس المكان نعمل غرزة حشو 2 غرزة حشو 3 غرزة حشو، وبعدين 3 سلاسل، وبنيجي في نفس المكان نعمل غرزة حشو 2 غرزة حشو 3 غرزة حشو. في الفراغ اللي وراه برضو نفس الحكاية 3 غرزة حشو 3 سلسلة و3 غرزة حشو في نفس المكان 2 3. في الفراغ اللي وراه اللي هما 6 سلاسل بنعمل 3 غرزة حشو 3 سلسلة 3 غرزة حشو في نفس المكان. بنبدأ مع حياتنا وبنبدأ الشغل بالشكل ده وننهيه لغاية الآخر عشان نشوف هنشبك ازاي مع بعض. تمام. بنيجي طبعا احنا في الآخر في مرحلة التشبيك بنبدأ نشبك في الجزء اللي هو فيه 6 غرز حشو بالنسبة لنا، وبنبدأ نعمل نسيب طبعا ركن من الأركان مش هنكمله، وعشان نكمله مع بعض ونشبك بالمرة اللي هو الخطوة الأخرانية. هنبدأ مع بعض ونعمل غرزة حشو 2 غرزة حشو 3 غرزة حشو، المفروض 3 بس انا نسيت ما عملتش التالتة، نخلي بالنا. وبعدين عملنا 2 سلاسل، دخلنا في الفراغ اللي انا عاملاه في الناحية التانية اللي هي 3 سلاسل، وعملنا منزلقة وخدنا سلسلة ودخلنا في نفس الفراغ عملنا 3 غرزة حشو. دخلنا في الفراغ اللي وراه وبس نشوف الشكل بتاع الغرزة بتاعتنا. تمام. نبدأ ندخل في الفراغ ونعمل 3 غرزة حشو 1 2 3 2 سلسلة، نجيب الفراغ اللي هو الناحية التانية اللي هي 3 سلاسل اللي بنعملها
ندخل بالخيط ونطلع بمنزلقة، نعمل سلسلة ونيجي على الفراغ تاني نفس المكان ونعمل 3 سلاسل الفاضلين عشان يبقوا 6 سوري 3 حشو. بعتذر، 3 حشو تاني في الفراغ اللي وراه، 2 سلسلة، ونجيب الخيط وندخل فيه بالإبرة ونعمل منزلقة ونطلع بسلسلة ونرجع تاني في نفس المكان، نعمل 3 غرزة حشو اللي فاضلين. الفراغ اللي وراه نفس الحكاية، نطلع 3 غرز حشو و3 سلاسل. الفراغ اللي قصادنا سوري سلسلتين بس، ونعمل منزلقة في الفراغ ونطلع سلسلة التالتة وندخل في نفس المكان تاني، نرجع نعمل 3 غرز حشو عشان نكمل ال6 بتوعنا بالشكل ده. دي طريقة التشبيك، وده كملنا. بصوا الشكل النهائي ليها هيبقى بالشكل ده. تمام، انا هكمل بعد كده التشبيك بتاعي وارجع لكم تاني عشان نوريكم الشكل النهائي. بالشكل ده انا كملت التشبيك والاركان بتاعتي بالشكل ده. بنهي معاكم ب3 سلاسل، وبعدين بدخل في نفس المكان بعمل 3 غرز حشو، واول سلسلة بدأناها اول غرزة حشو بدخل فيها وبعمل منزلقة وبقفل الشغل بالشكل ده، وبقفله طبعا اني بدخل الخيط جوه الشغل بتاعي ده. من بعيد كده المنظر بتاع المفرش، شايفين جمال خيط اليزا كمان ناعم وطري واللي فيه لمعة ومطة حلوة قوي في شغلك، بتبقى سريعة وسهلة. وده الشكل النهائي. المفرش مستطيل، لو حباه مفرش مربع بيبقى يكبر وبتشبكي بالطريقة اللي قلنا عليها. حباه مفرش سرير، مفرش سفرة، ركنة واحدة بتبقى حوالي 20 سنتي طول و20 سنتي او اقل شوية عرض، ان هو يعني اكتر جايب على المستطيل مش على المربع. فانتي بتستخدميه زي ما انت عايزة. وشكرا جدا للي قعد اتفرج معايا وتابع معايا الفيديو لغاية الاخر. انا بشكركم جدا وسعيدة بيكم، وان شاء الله اقدم لكم كل جديد مع شغل يدوي جيهان الانصاري. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا معايا بالفيديو، وان شاء الله كل جديد مع بعض، والى اللقاء ان شاء الله في فيديو اخرى باذن الله. مع تحياتي جيهان الانصاري.